Donc, كيف ما قلنا غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان فورماسيون 2019 دوسي 2. Donc le partie pratique, d'accord. Donc on a il y a le dossier de web forms, donc ASP.NET web forms. Donc on a la question الاولى اللي هي la page principale اللي فيها المنيو. قلنا بان la page principale en fait غادي نديرو ce qu'on appelle une page maître, d'accord. وقلنا une page maître هي واحد لا كلاس اللي كتيريتي لنا من لا كلاس ماستر بيج اللي كاينه في النيم سبيس سيستم ويب يو اي. داكور. لوبجيكتيف ديال الباج ميتر الاخوان، الباج ميتر سي كوا؟ C'est un gabarit ou ce qu'on appelle, c'est une enveloppe pour d'autres pages. Donc en fait ce n'est pas une page بقدر ما هي بحال قلنا واحد العباءه اللي غيلبسوها دوطخ باج باش يكون عندهم واحد لافيشاج اللي هو يونيفورم. ياك متفقين على هذه المساله؟ دونك انا جينيرالمون لوبجيكتيف سي دافوار une présentation uniforme à travers qui rassemble les pages d'un site web. متفقين؟ دونك هنا درنا ان موني. دونك اشنو هو ان موني؟ دونك هنا اون فيت الماستر بيج ديالي شنو فيها ان تايتل. دونك غادي ندير فيه كونتنت بليس هولدر، بمعنى لو تيتر غيتبدل على حساب لاباج. عندي تاني كونتنت بليس هولدر ديال هيد، بمعنى يقدروا يكونوا عندي ديسكريبت جافا سكريبت وديسكريبت سي اس اس اللي هما خاصين بشي باج، بمعنى نقدر نبدل سي اس اس وجافا سكريبت من باج لباج. وعندي سكون ابيل كونتنت بليس هولدر مين، بمعنى هو لو كونتوني برينسيبال دو شاك باج. سي كلير حتى لهنا؟ سي كلير؟ واضحه المساله؟ D'accord. اشنو غيكون في هذا الباج ميتر؟ غيكون عندنا ان موني. دونك راه درت لا باليز ناف كون كوا سي اون نافيغاسيون موني، بمعنى اس بي دو بوان موني. بما هنا درت لورينتاسيون ديال اوريزونتال باش يجي داكشي شي اوريزونتالمون. لا باليز موني كندير وسطها ايتيمز وسطها كندير اس بي دو بوان موني ايتيم. كوم دابيتود داكور. دونك هنا لا باليز اللي هما كونترول لي باليز لي سيرفور لي كونترول سيرفور كنديرو فيهم لا تريبيران ات سي سيرفور. وشاك شاك موني ايتيم اشنو عنده اون باج، عنده نافيغات يو ار ال بمعنى لادريس اللي غيمشي لها اليو ار ال ديالو، وبيان سور عنده لو تكست اللي غادي تافيشا. داكور. هذا هو سكون ابيل ان موني. داكور. هذه لا بروميير كيسيون. معاد سي كلير هاد لا كيسيون؟ واش باين هنا؟ شتي كيسيون 1 بوان ماستر، هذا هو لا ريبونس على لا بروميير كيسيون. D'accord, la réponse à la première question. D'accord, غادي نحتاجوها في la question 5 et la question 6. Est-ce que c'est clair à Mouad? D'accord. D'abord, ندوزو la deuxième question. Créer une page permettant à un volontaire de s'inscrire. بمعنى conception de la page, ajouter des validateurs champs obligatoires. Tous les champs sont obligatoires. L'email خاصو يكون format d'adresse mail, le mot de passe خاصو يتكونفيرما، وبيان سور لا لوجيك اسوسي او بوطون اجوتي. هذا راه شفناه البارح ياك؟ داكور، بريسك شفناه البارح. داكور، غير نعاود غابيدمون. دونك هو لا كيسيون 2. دونك عندنا واحد الويب فورم كيسيون 2.spx. Donc une web form c'est quoi? C'est une classe, d'accord, qui hérite la classe page qui se trouve dans le namespace système web UE. D'accord. هنا اشنو غادي ندير في لابارتي افيشاج ديال الويب فورم ديالي؟ درت ان بتي فورمولير دانسكريبسيون، بمعنى فيه لي لابيل، فيه لي زانفورماسيون ديال ان فولونتير، عندي لو نون برينون ايميل مود دو باس confirmation de mot de passe. Ce sont des ASP2.textbox. عندنا drop down list اللي هي liste déroulante ديال la ville. عندنا le bouton s'inscrire. عندنا un label LBL message si jamais il y a un problème في la connexion. وعندنا un lien se connecter، بمعنى un lien se connecter اللي غيدينا فين؟ غيدينا la page d'authentification. La page d'authentification اللي مشيتو تشوفوا الكود navigate URL ديالها هي question 3.spx، بمعنى هي لا كيسيون qui vient par la suite، هي لا كيسيون 3 على لا باج ديالها. دونك هذاك ان موني بون ان لين فيغ اون اوتر باج. من بعد اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لي فاليداتور، بمعنى غادي نديرو بوغ شاك زون دو تكست غادي نديرو ان فاليداتور ديال شون اوبليغاتوار. وبالنسبه للايميل غادي نديرو ان فاليداتور دو تيب ريغولير اكسبريشن فاليداتور، وغنعطوه في فاليديشن اكسبريشن
l'expression régulière اللي غادي تحدد ليا بانه واش ان ايميل فاليد ولا لا. المود دو باس هو اوبليغاتوار، التكست مود ديال المود دو باس هو باسورد، وبيان سور دو ميم الكونفيرماسيون ديال المود دو باس حتى هو غادي ندير لي ريكويرد فايل فاليداتور، وغادي ندير اون فيت خاصو يتكونفيرما المود دو باس، خاصو يتكونفيرما. هنا غادي نخدموا بالسكون ابيل فاليداتور كومبار فاليداتور ياك، وغادي نقارن خاص يكون مساوي مع من، مع داكشي اللي مكتوب في المود دو باس. متفقين؟ داكوغ. دونك هنا عندنا اون فيت عندنا دروب داون ليست لافي حتى هي خاصها تكون اوبليغاتوار، وعندنا ان بوطون auquel nous allons associer on clique عنده on clique غناسوسيو ليه سكون ابيل اون بروسيدور ايفينمونسيال اللي هي بي تي ان انسكريبسيون اندرسكور كليك، وها لو لين ديالنا اون فيت لو لابيل ديالنا سي جامي بروبليم، وكاين ان لين في الاخر. دونك سي كلير هاد لا بارتي ديال لافيشاج ديال لو فورمولير دانسكريبسيون. دونك ما كاينش شي حاجه. دونك لي كونترول سيرفور مع لي فاليداتور كوتي سيرفور مع ان بوطون، البوطون عنده اون اكسبرسيون عنده سكون ابيل عنده اسوسيا ان بروسيدور ايفينمونسيال كي فا سيكزيكوتي او نيفو ديال السيرفور. داكوغ. وعندنا واحد اللين اللي هو ايبر لينك اللي عنده اتريبي نافيغيت يو ار ال. دونك حتى لهاد المساله سهله. اشنو باقي عندنا؟ فهاد هنا باقي عندنا البارتي لوجيك، بمعنى الكود بيهايند. متفقين؟ بمعنى لا كلاس كيسيون 2 اللي كاينه في الفيشي كيسيون 2.spx.cs. داكوغ. دونك هنا ما تشوفوش ليا اللود بور لو مومون، ما غاديش نشوفوا اللود. داكوغ حتى نرجع ليه. المهم انا ديكلاريت ان كونتكست. هنا قلت لكم كما اتفقنا، قلت لكم بور سامبليفيي لا سوليسيون نوز الون ترافايي افيك انتيتي فريم ورك. داكشي علاش انا في الدوسي موديلز j'ai ajouté le modèle entité framework associé à ma base de données. بمعنى خدمت بالابروش database first باش نجينيري لو موديل entité framework. دونك ها هو لو موديل راه هو واجد. داكوغ. ها هو الباز دوني ديالنا راه كاينه في الفيشي اب داتا. دونك هنا لا باز دوني ديالنا راه كامله كاينه في الفيشي اب داتا. داكوغ. غادي نرجع هنا. دونك جي ديكلاري سكون ابيل ان كونتكست سكون ابيل او اف اف براتيك طنطن. دونك غالبا السميه اللي كيعطونا بار ديفو شنو هي؟ كتبدا بالسميه ديال الباز دوني وكتسالي اونتيتيز. داكوغ. نمشوا حيت في لا كيسيون الثانيه كاين واحد السؤال قال لك اتون باردون وي لو مود دو باس لا كونسيبسيون دو لا باج. وي خاصنا نعمرو اون فيت خاصنا نعمرو سكون ابيل لا كومبو بوكس لا دروب داون ديال لا ليست. داكوغ. لا ليست دي فيل خاصها تعمر في الاول. دونك هذاك الشيء علاش درت واحد لا ميثود بريفايت سميتها غومبلي دي فيل، بمعنى غومبليساج ديال دروب داون ليست ديال لي فيل. وبيان سور الداتا سورس ديالها اشنو كان اسوسي ليها؟ كان اسوسي ليها لي فيل اللي كاينين في الباز دوني، وكندير بوان تو ليست. من بعد كنحدد داتا تكست فايل بمعنى سو كي فيزيبل، والداتا فاليو فايل سو كي سيليكسيونابل. وكنعيطوا على لا ميثود داتا بايند ديال دروب داون ليست باش ناكتواليزيو لي دوني ويبانيو عندنا فين في دروب داون ليست. سي كلير حتى لهنا؟ سي بون الاخوان؟ مازال كتسمعوني؟ سي كلير؟ داكوغ. هاد المسائل سي سامبل ديجا شنا هادشي. بار لا سويت انا اللي كيهمني هنا هو البوطون دانسكريبسيون. متفقين؟ دونك لو كليك على البوطون دانسكريبسيون. دونك هنا لو فورمولير ديالنا بلا ما نعاود نشوف الكود في الفورم ويب كيكون بوست. داكشي علاش ان كليك على بوطون اللي هو سابميت. متفقين؟ خاص لا روكيت توصل اون بوست. دونك بور فيريفي كو لا روكيت جاتنا بالبوست كنديرو التيست ديال اف از بوست باك. من بعد من سطر 40 حتى لسطر 44 غادي نريكوبيري لي زانفورماسيون اللي كاينين في الفورمولير. من سطر 46 حتى لسطر 54 كيسكو جو في فيغ؟ جو في انستونسي ان اوبجي دو تيب فولونتير. واحد القضيه راه ما غنوصل هنا حتى دوز لا فاليداسيون كوتي سيرفور، بمعنى حتى يكونوا لي زانفورماسيون اللي كاينين اللي تسيزاو في الفورمولير كلهم كوريكت. داكوغ. سطر 56 شنو غادي ندير؟ غادي ناجوتي الفولونتير في لا كوليكسيون اون فيت في لا كوليكسيون فولونتير بلا ميثود اد. و ستار 57 سي بور بيرسيستي لي دوني في الباز دوني، بمعنى سي بور فاليدي لي دوني اي لي زونفويي او سيرفور دو باز دوني. و بيان سور عندي ال بي ال بوان تكست بمعنى ان بتي ميساج بور مونتري à l'utilisateur que son inscription c'est bien déroulé. D'accord. Donc هذه la partie inscription c'est très simple. واضحه ولا ما واضحاش؟
D'accord. D'accord. Donc, là, en fait, Mouad, inscription, c'est quoi? Une inscription, c'est l'ajout d'un objet à la base de données. Très bien, oui, Mouad, si tu veux. Dis-moi la solution de ajouter. En fait, inscription, il y a ajouter. Ajouter un volontaire à la base de données. Exactement, c'est ça, si tu veux. Il est bien très bien. Ça fait ندوز la question 3 ندوزو la question 3 ياك ما غاديش بزربه ياك ما زربانش عليكم ما زربانش حيت بغيت الفيديوهات ما يكونوش كبار داكور تري بيان تري بيان داكور باش نمشيو نيت المفيد دونك غادي ندوزو لا كيسيون 3 قبل ما ندوزو لا كيسيون 3 غنوقف الفيديو هنا باش ما يكبرش ونعاود نديماري فيديو اخر داكور باش يبقاو لي فيديو صغار داكور دونك هنا جو ريفيان دون كيلكو مينوت داكور ميرسي